السلام عليكم، العواشر مباركة مسعوده ودخل عليكم بالصحة والسلامة كل ما كتمناو. هاد النهار ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الجليبه والقميص ديالها غير خفيفين، بالجموع والضريس والهبيطه هكا على جوج هريزات. بسم الله على بركة الله. هذه هي هذا القميص، ها هو هبطناه قطعه قطعه، فيه ثلاثة د اللوينات. هو هذا القميص ديال الجلابه الكحل، ها هو. هادو الكميمات درنا لهم الضريس هكا خفيف ديال المغلف، كاين اللي كيقول له المغلف، كاين اللي كيقولوا بريوه، كل واحد كل منطقة وكيسميو الضريس على الاسم اللي كيوالمهم. حنا كنقولوا له المغلف. هذا الكميم الثاني، وتا الجموع جمعناه حتى هو باللوينات، ها هو حتى هو جمعناه قطعه قطعه. هذا الجموع غير خفيف. هذه هي الهبيطه ديالو، ها هو. هادو الفتيحات درناهم هكا غير بالشويكه، ها هما غير بالشويكه حتى هما قطعه قطعه. هادو وهذا هو القميص ديال الجلابه. هذه الجليبه ديال داك القميص، ها هو اللون ديال القميص تا هو دخلناه، ها هو في الموف، ها هو غير التليفون ما عطيش حقه في اللوان. هذه هي الجليبه، حتى هذه هي الهبيطه ديالها، ها هي حتى هي هبطناها قطعه قطعه. هذا القبيب ديالها، ها هي، ها هو الجميع حتى هو باللوينات. نتمنى يكون واضح وباين لكم. وهذا هادو الجميع ديال الكم، ها هو. وهذا حتى هو هي كلها درناها لها بالجموع باللوينات، حتى لكم حتى الكميم حتى هو باللوينات، ها هو. وهذا الضريس اللي درنا لها حتى هو في الكميم ديالها، هو هذا الكميم الثاني. حتى هو نفس الطريقة باللوينات، ها هو هذا. هادو الفتيحات حتى هما دخلنا على الشويكه اللوان، ها هي درنا لها اللوينات، ها هي في الفتيحه، الفتيحه الثانية حتى هي نفس الطريقة. وهذه هي الجليبه ديالنا اللي شاركت معاكم، وعيد مبارك سعيد، وكل عام وانتم بألف خير يا ربي، بالهنا والصحة وكل ما كتمناو. وما تنساونيش بالتشجيعات ديالكم بلايك وتعليق زوين، وبالسلامه عليكم.